عملنا بيه هنا. لا لا، ها كل حاجة في بلاصتها. ما نحبش نحكي. جيب المشاكل زاد. يصلح. شنو ساعة البرنامج هذا، شنو اللي عندك؟ نحس اللي نلقى فيه معناتها اي نقضي اوقات الفراغ نتاعي الكل فيه، و en plus نلقى صحابي الكل connectés معناتها. نعملوا باش نشوف فماش حاجة جدد في الفيسبوك، عندي صحابي بالطبيعة معاهم connecté معاهم بالفيسبوك. عندي فيسبوك يصلح الشيء كانت مقايير. انا نحكي بيه مع صاحبتي، مع اصحابي، مع حبايبي اللي يحبوني واللي نحب. نشوف الناس نسعى العبيد الساعة على هكا على ال profil، هذيك المهمة الاولى. ومن بعد نقعد نلعب هكا pas plus. ما عندي ما نعمل، عندنا كان الفيسبوك في تونس من هنا كا. خويا يقرب العباد، يقرب العباد. انا مثلا membre في groupe ديما نحكي مع بعضنا. نلحم قطوس جوي بيه حسين. ابي ابي connecté بيه مع اصحابي، خالاتي، الناس. ما عنديش وما نكسبوش. معناها ما نستعملوش برشا برشا برشا. فيسبوك كان ما جاش لتونس راهي ساعة ما صارتش الثورة ذا. هو حاسس اللي فيقنا على برشا حاجات من الاخر. bon كي ما كانش فيسبوك كنا قبلنا في قصباح قهوة هاملو قدام ال lycée. كنت نمشي salle de jeux نكور، نمشي مع اصحابي، نخرج نتفرج ندور هامل. تركيزهم الكل حطوا على الفيسبوك، ولا alors que نساو فما برشا جوانب اخرى اللي نساوهم، مثلا المطالعة انت والمطالعه مثلا خاصة الكتب. حومه ندوروا نمشيو نكوروا في الحومه، ما عندناش وين نمشيو. قهوة نمشي نترينا، نمشي نقرا عادي. التلفزة. عندك فيسبوك انت؟ اي نجم نمشي.